الصفة السلبية اللي بيك. يعني حقيقة هذا الكلام مو تصنع، وقد يكون انه الاغلب يقول انه طيبتي ما ذاتني، لكن حقيقة انه انا طيبتي ما هي. الله. اي والله. فمهضوم يمه وقلبي كلش تعبان. ويلي يا ربي. من وضعي، من الناس، من حنيتي، من كل شي ما ميز صرت وين الآخ، تيهت روحي وتيهت تاليتي. يا يمه ربيتينا حب كل الناس، سمحي لي اقول لك غلط تربيتي. آخ. المفروض اعرف اكره وافارق وارتاح، كا هسه كلش تختلف وضعيتي. الله. بس انت ضحكاتك صدق يمه وياي، ضحكوا لي كلهم فرهدوا وعافيتي.